السلام عليكم الاخوان، كلشي مزيان؟ تحياتي لكم جميعا اينما كنتم داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن. الاخوان، ما عمرني ما شاركت معكم شي فيديو، غادي نشارك معكم هذا الفيديو هذا وغادي نهبطوه في القناة. المهم، بالنسبة للاخوان اللي باغيين يعرفوا ال manette اللي بغيت تشتغلوا مثلا في اليات الحفر، الاخوان، كيف ما كنقول لكم سيدي، عندنا المانيتا هي هذه، عندنا فيها 8، هذه كل وحدة كدير 4. عندنا جوج مانيتات ولكن فيهم 8. إلا درنا هكا كتهبط، وإلا درنا هنا كتطلع، وإلا درنا هنا كتخوي، وإلا دورت هك كتعمر. كنجيو للمانيطه الاخرى هنا، الا درنا هنا هك كتسرح لينا ال balancier، هو داك اللي كتشوف كيمشي لهيه. رديناها كترجع ال balancier، دورناه هنا كدور ال balancier، دورناه هكا كدور لينا ال balancier، rotation. هنا عندنا درنا دفعناه هك كتزيد للقدام، جرينا هك كترجع marche arrière. هذه هي الطريقه. وهنا السرعة كما كنقول لكم كتزيدوها، يعني هنا كاين ال troisième، كاينه الاولى والثانية والثالثه، يعني كسيرتهم كتكون في 10، كتبدا تحسب من هاد النقطات هادو. وغادي الاخوان هادو الضواو السوايغلاس كما تشوفوا الماء راه خدام. هنا منين كديماري الماكينة ما عندهاش contact، كديماري من هنا اوتوماتيك. المهم الاخوان، كيف ما كنقول لكم، ما غاديش نطول عليكم في هذا الفيديو حيت فيه شي بزاف. جينا كنهضروا على الخدمه، نقدر نوصل لكم الفيديو تقريبا تل شي ساعة وما غاديش يكمل. الخدمة فيها بزاف كثير، هادو غير الحركات اللي كدير الماكينه. ولكن النسبة هذه راه الموسيقى قاطعه، حيت على حساب ما خصنيش نديرها، حيت على حساب انا كندير في الفيديو. فيها شي كثير. الا جينا نطالعوا مثلا كاين بزاف ديال الحوايج يعني غنتكلموا عليهم، يعني مثلا بحال الخدمة وبحال يعني الخدمة فيها شي كثير، ما فيهاش بزاف. الاخوان، راه كتصب عندنا الشتا، كيف ما كنقول لكم غادي نعطي الماء هو كيتعطى. كاين في الخدمة كما كنقول لكم الاخوان فيها شي كثير، بعض الاخوان اللي باغيين يعرفوا. المهم، كيف ما كنقولوا، الصنعة ماشي سهله، ماشي غتجي وتعلمها، ضروري كدير لك واحد الوقت، خصك تصبر في الاول واحد المدة عام ونص ولا مده عامين، وكيبقى الاختيار نتا والعقل ديالك واش خفيف بزاف ولا ثقيل، هي فين كتزيد تطور باش كتولي خاصك شي كتير باش خاصك توصل، ماشي عاجي ونقولوا غادي توصل. الاخوان، تحياتي الجميع، امسية سعيدة للجميع.